وفي هذا الصدد ومن وحي التجربة المريرة التي عاشها شعبنا المناضل مع النظام البائد شيبا وشبانا، هو أحد الشباب الذين ذاقوا ويلات القمع والقهر صنوفا وألوانا. خاض تجربة السجن وعمره 19 ربيعا، ومكث فيه قرابة السنة بدون وجه حق. وبعد السجن معاناة الرقابة الإدارية والمنع من الدراسة. هو كذلك أحد الذين اعتقلوا في أحداث القصبة الأخيرة ليثبت أن النظام ضد الظلم والبطش لم ينتهي بعد. هو طالب بالسنة الأولى بكلية طب الأسنان بالمنستير، والتي عاد إليها بعد الثورة المجيدة. نرحب جميعا بالصديق الأخ هيثم بن عياد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فمرحبا بكم إخواني أخواتي أبناء تونس وشبابها وجيلها الواعد إن شاء الله. وشكر الله سعيكم أن لبيتم الدعوة والنداء وشاركتمونا هذا الملتقى الجهوي الأول للشباب بالمنستير. فكان اجتماعنا تحت شعار جميل: الشباب سواعد ممتدة. حقا الشباب سواعد ممتدة، وقوام نهضة كل الأمم سواعد تبني وعقول تفكر. فلئن اطلع أحلام بلادنا ومفكروها وخبراؤها المحنكون بمهمة التخطيط لمستقبل بلادنا ووضعها على المسار الصحيح، فإن الشباب هم من يبني ويشيد ويعمر ويدير عجلة الإصلاح والتنمية وفق هذا المسار الصحيح. وفاء لروح الثورة التي لم يقم بها الشباب لوحدهم، وإن كانوا هم من أشعلوا فتيلها وسعروا نارها، وإنما هي ثورة شعب قام منتفضا بكل شرائحه وفئاته وأطيافه السياسية المناضلة كي يضعوا حدا للعهد المظلم الذي رزحت تحته بلادنا زهاء النصف قرن، ليقولوا بالصوت الواحد: كفى قمعا، كفى استبدادا، كفى فسادا، وكفى وصاية على ماضينا وحاضرنا ومستقبلنا. فكانت كلمة السر التي تميزت بها ثورة 14 جنب مجيدة: الشعب يريد. الشعب يريد عدالة، الشعب يريد ديمقراطية وتداولا نزيها على السلطة، الشعب يريد إصلاحا وتنمية. واليوم وبعد أن شارفت المرحلة الانتقالية على الانتهاء، والتي لم تخلو من أزمات وحالات من التوتر السياسي والانفلات الأمني، حان الوقت لشعب تونس ولشباب تونس كي يحققوا مطالب ثورتهم التي دفعوا ثمنها بدمائهم وأعمارهم وبأغلى ما تجود به الأنفس الكريمة. ها قد اقترب موعد الانتخابات، انتخابات المجلس الوطني التأسيسي، فهو يعد بحق أهم حدث فاصل في تاريخ تونس الحديث، لأنه سيحدد طبيعة الحياة التي ستأتي عليها أجيال وأجيال. فإما أن تجد هذه الأجيال القادمة تونس في أبهى صورها سياسة واقتصادا وتنمية وثقافة وعدالة، وإما أن تعود عليها عصور مظلمة أخرى من القهر وسلب الكرامة الإنسانية. فتلك إذن مسؤوليتنا، وتلك إذن أمانة علينا أن نؤديها إلى أهلها.
مستقبل تونس أمانة بين أيدينا، وربيع أمتنا مسؤولية جسيمة ملقاة على عاتقنا. فنجاح انتخابات 23 أكتوبر نجاح لثورتنا، ونجاح ثورتنا هو دفعة قوية لموجة التحرر الثوري الذي تعيشه المنطقة بأسرها، وفشلها لا قدر الله هو انتكاسة تمنى بها هذه الموجة الثورية العاتية التي دكت ولا تزال تدك عروش الظلم والاستبداد في ربوع أمتنا. فيا خيبة مسعانا أن تحقق لأعداء الثورة والحرية ما يتمنون وما ينشدون، وإنها لفرصة أعطاها لنا ربنا ومولانا كي ننال بها النصر والتمكين في أرضنا، وسوف تسألون. أذكر أنني وبعد خروجي من السجن ومن ثم خضوعي للمراقبة الإدارية كان هناك أحد أعوان الشرطة لا يأل جهدا في مضايقتي وتشديد الخناق علي، فقال لي في إحدى المرات: ماذا تريد وماذا تريدون؟ تحبوا تبدلوا السيسان؟ أتريدون أن تغيروا هذا النظام؟ هذا النظام أقوى مما تتصورون، إذ هو قادر على إحباط مساعيكم قبل أن تشرعوا في ذلك، بل إن الرصاصة لتدرك رؤوسكم قبل أن تبلغها فكرة تغيير هذا النظام. وبعد انهيار هذا النظام وتهاويه كبيت من ورق، والفرصة الآن سانحة لنا كي يرحل عنا بلا رجعة، هل نترك المجال لكهنة هذا النظام وأزلامهم كي يعيدوا علينا تلك التجربة المريرة التي استنزفت منا ما يكفي من نضال أجيال متعاقبة قدمت الدماء والأشلاء وزهرة الأعمار؟ ما الضامن دون تحقق هذا السيناريو المخيف؟ ما الضامن دون عودة بلادنا إلى الوراء بعد كل هذه التضحيات؟ الضامن الوحيد أنتم يا شباب تونس، ولا ضامن غيركم. الضامن الوحيد أنتم يا شباب تونس، ولا ضامن غيركم. أنتم يا شباب تونس من أشعل فتيل الثورة، وأنتم من يذود عنها ويحميها حتى تبلغ سفينتها بر الأمان. أنتم يا شباب تونس حماة الثورة، لا نعول على أحد غيركم، من بعيد يتجهمنا أو قريب يملك أمرنا، متوكلين في ذلك كله على الله ربنا ومولانا، وهو نعم المولى ونعم النصير. لن نترك مصيرنا بأيدي حفنة من العملاء والانتهازيين وعديمي الشرف والنخوة والضمير كي يعبثوا من جديد بماضينا وحاضرنا ومستقبلنا. لا وألف لا، ولله در شاعر تونس حين قال: لا ينهض المرء إلا حين يدفعه عزم الرجال إذا ما استيقظت فيه، والحب يخترق الغبراء مندفعا إلى السماء إذا هبت تناديه، والقيد يألفه الأموات ما لبثوا، أما الحياة فيبليها وتبليه. أتدرون لما النهضة ليست كغيرها من الأحزاب؟ لأنها مشروع نهضة للأمة بما تحمله الكلمة من معنى، ولكن ليس ببرامج ومناهج مسقطة عليها من علم بما يكرس الوصاية والتبعية للقوى الاستعمارية التي لا هم لها سوى نهب خيرات الشعوب وسلبها أبسط مقومات الحضارة والتقدم. النهضة إرادة للتغيير نابعة من عمق النفس البشرية المؤمنة بقيم الحرية والعدالة والكرامة والحق الفطري في تقرير المصير بلا وصاية من أحد ولا تبعية لأحد. لذلك شن النظام السابق حربا ضروسا على النهضة لقناعته الخالصة بمدى ارتباطها بنفسية التونسي وهويته وقناعاته وشعوره الباطن بما هي امتداد للحركة الإصلاحية التونسية
التي لما ارتبطت بهوية هذا الشعب وثقافته كان مصيرها الإجهاض من قبل الاستعمار الفرنسي وأتباعه، فهي إذن نابعة من صميم هذه النفس البشرية، فاختلطت بشغاف القلب وتغلغلت في خلايا الدماغ حتى صارت كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. يقابل هذا النموذج الإنساني الفريد واخطبوط التجمع القاتل الذي لا قدرة له على تسيير أفراد شعبه إلا بقوة المال وقوة النفوذ والسلطان ببطشه وجبروته، فهو كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. لأنه لا يعد كونه امتدادا للوجود الاستعماري المقيت ببلادنا الذي استعاض عن تواجده المباشر على الأرض بتنصيب منظومة تابعة له تنفذ تعليماته، تأتمر لأوامره وتنتهي لنواهيه. اختلفت التسميات والمسمى واحد: بسط السيطرة والهيمنة والتحكم بالشعوب المستضعفة والمقهورة. لذلك فإني أوجه رسالة لأعداء النهضة المغرضين والمتحاملين والمتجنين بين يدي هذه الحملة الانتخابية المباركة، والذين وجدوا أنفسهم في قلة الاطلاع وخلو الوطاب إلى حد الإتقاع مع صحة الرقاع والوصف للفيلسوف التونسي أبو يعرف المرزوقي، وجدوا أنفسهم كذلك في مواجهة شعبية النهضة المتزايدة وبرنامجها الرائد الذي حاز إعجاب البعيد قبل القريب. أقول لهم: موعدنا الصندوق وفرز الأصوات، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. فرصتكم أيها الشباب التونسي كي تقدموا لتونس ما لم يقدم لها أسلافكم، فقد هرموا من أجل هذه اللحظة التاريخية، فإما حياة وإما فلا. تجندوا لأجل إنجاح هذه الحملة وهذا الاستحقاق الانتخابي، ولا تتركوا الدعايات المغرضة تفت من عزائمكم. بلغوا برنامج النهضة الرائد كل بيت وكل شارع وكل أسرة وكل فرد في مشارق تونس ومغاربها، كي تطلعوا الناس على هذه النهضة العزيزة التي بدل نظام القهر والاستبداد ما أوتي من قوة ليحول بينهم وبينها. وليكن شعاركم في ذلك: لا للإقصاء، لا للتهميش، لا للوصاية، لا للتبعية. تونس لكل التونسيين، ولن يقرر مصير تونس غير التونسيين. أختم كعادتي بأبيات شوقي الخالدة: وللحرية الحمراء باب بكل يد مدرجة يدق، وللأوطان في دم كل حر يد سلفت ودين مستحق. عاشت تونس، عاش شعبها وشبابها، عاشت ثورتها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر الأخ هيثم بن عياد على هذه الكلمة القيمة، ونرحب الآن بالأخت نجاة تكاري تحدثنا عن القضية الفلسطينية، قضية الأمة بأجمعها، فلتتفضل. إنه حقا لجمع عظيم، جمع مبارك في
بالأمس في الملتقى الوطني للشباب الشباب يريد تحرير فلسطين، واليوم في الملتقى الشباب يريد تحرير فلسطين. الشعب يريد تحرير فلسطين. الشعب يريد تحرير فلسطين. الشعب يريد تحرير فلسطين. الشعب يريد تحرير فلسطين. واليوم في الملتقى الجهوي للشباب بالمنستير نقول: الشباب سواعد ممتدة لتحرير فلسطين. الشباب سواعد ممتدة لإسقاط إمبراطورية ظلم وطغيان لا زالت طابعة على أرض طاهرة. هي ليست مجرد شعارات ترفع في لافتات أو تصيح بها الحناجر، ولا عبارات تلين أزقة المقالات، بل هي تجديد للعهود وتأكيد على الثبات والصمود لأجل نصرة قضيتنا المركزية نحن شباب وجيل النهضة. فلسطين في قلوبنا، فلا تحزني فلولا رجالك لمسحت كرامة العرب. لا تحزني فحين تنزع الإرادة من الشعوب تكون الانتفاضة، وحين يوضع الحصار ويقتل الصغار يكون الانتصار. لا تحزني يوم صرخت وما كان منا إلا البكاء في صمت مرير. كنا مجرد عرائس في مسرح حكوماتنا الظالمة، كنا مجرد فؤوس ثبتت بالشجر فما كان لها سوى السكون. عذرا جرحنا النازف، عذرا أم الرجال، كنا في سجون الوطن نتخبط. لكن الآن بعد أن حطمنا القيود عليك لومنا إن نحن صمتنا. اليوم يكتب علينا عقاب الله إن نحن فرطنا فيك. ها اليوم نقول لك بأيدينا سنمسح دمعك ونعيد مجدك ونطهر أرضك. بأيدينا سنفتح أبواب الأقصى الحزين وسنصلي لأول مرة كما لم نصلي من قبل. فلتتشدق منظمة الأمم المتحدة بما شاءت من قرارات، وليعلو نباح الكلاب فيما يسمونه مفاوضات. فلن تنطلي علينا سيناريوهات ومخططات الكيان الصهيوني. والله بالعزة ما فرطنا ولو في شبر من أرضك وما استكنا في سبيل عزتك. تلك كانت خطيئات الماضي واليوم سنمحوها من دفاتر التاريخ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشعب يريد تحرير فلسطين. الشعب يريد تحرير فلسطين. الشعب يريد تحرير فلسطين. نشكر الأخ رجاء الكاري على الكلمة المميزة. والآن مع مداخلة موسيقية أولى للمطرب الشاب عبد القادر محمد المعروف بكادور دارتيست، فليتفضل. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. والله لن أنسى مسجدنا الأقصى والقبة الصفراء تبكي من الحسرة. فقولوا يا رباه يا واهب الحياة بعونك اللهم اكتب لنا النصر. وشجر الزيتون بغصنه الحنون يبكي على شهداء أرضنا الحرة. يا لوعة النفسي عليك يا قدسي. يا لوعة النفسي عليك يا قدسي. يا أنت في البلوى والعيش في المرة.
باش نجد نشوف ابوها كل ونشوفك يا اختي. يا أختنا بالله لا يغويك الشيطان، إن الإجابة فريضة من ربنا المنان. إنا سمعنا أختنا قولا عجاب، قالوا كلاما لا يسر عن الحجاب، قالوا ظلاما حالكا بين الثياب، قالوا خياما علقت فوق الرقاب، نادوا بتحرير الفتاة وألفوا فيه الكتاب، رسموا طريقا للتبرج لا يضيعه الشباب. يا أختنا هذا عواء الحاقدين من الذئاب، فالنار مثوى الظالمين لهم عقاب، والله يكشف ظلمهم يوم الحساب، والجنة المأوى ويا حسن المآب. يا نفسي كفي عن العصيان واكتسبي، فعلا جميلا لعل الله يرحمني. شكرا لك. التغيير إذا ممكن، التغيير إذا واجب. علينا أن نتجند كلنا لإنجاح هذا التغيير وتحقيق هذه النهضة. لأجل هذا قدم حزب حركة النهضة برنامجا رائدا لإنجاز هذا التغيير، وذلك من خلال هذا الاستحقاق الانتخابي الذي ينتظره الشعب كله بفارغ الصبر. واليوم يحل بيننا أحد قيادي النهضة كي يحدثنا عن برنامج النهضة والنقاط الهامة في مشروع التغيير الذي تتبناه. هو مهندس في التجارة البحرية، بدأ مناضلا في الحركة الطلابية، ثم ترأس مجلس الشورى في أواخر الثمانينات، وهو عضو كذلك في المكتب التنفيذي فترة الثمانينات. حكم عليه بالإعدام سنة 1987 في محكمة أمن الدولة، وهو حاليا رئيس الهيئة التأسيسية لحزب حركة النهضة وعضو المكتب التنفيذي. لنرحب بذلك بالأخ علي العريف فليتقدم مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني أخواتي أيها الشباب، يعز لي ويسرني أن أشارككم افتتاح الحملة الانتخابية في المنستير المناضلة. أريد قبل كل شيء أن أتوجه إليكم ومن خلالكم إلى أبناء المنستير وبناتها وإلى الشعب التونسي كله وإلى كل الأحزاب وكل المترشحين بالتهاني بما وصلنا إليه في تونس بعد هذه الثورة المظفرة، بوصولنا إلى آخر مرحلة من الإعداد للانتخابات، انتخابات المجلس الوطني التأسيسي، التي نأمل أن تحقق نقلة نوعية في تاريخ بلادنا. لأول مرة في تونس باش يحس المواطن التونسي بأنه الصوت متاعه عنده قيمة،
أي مساج. المهم يكون ثم وضوح بأنه بالصوت متاعه قاعد يقرر في مستقبل تونس، في مستقبله هو ومستقبل أولاده وأحفاده ومستقبل الأجيال القادمة. لأول مرة الحس الوطني، حب الأوطان يجيش في صدور التونسيين ليبلغ مداه بعد أن اقترن الوطن بالمستبدين، حتى كاد أبناؤنا وشعبنا أن يكره الوطن بسبب كرهه للمستبدين والفاسدين. لأول مرة نحسوا بالأمان والأمن في عقولنا وفي أنفسنا، ونحسوا بأننا شركاء في صنع مستقبل تونس، وبأننا بصدد بناء تونس لكل التونسيين بدون استثناء، بكل فئاتها وبكل جهاتها، برجالها ونسائها، بشبابها ومهولها وشيوخها وأطفالها. هذا نعمة من ربي كبيرة وفضل من ربي عظيم، ويعود الفضل بعد ذلك ومعه إلى الذين جاهدوا بأموالهم وأنفسهم من أجل هذه اللحظات المفعمة بالأمل، من الذين سبقونا بالإيمان، من الذين سبقونا فأطردوا المستعمر، ومن الذين سبقونا فبنوها الدولة هذه، وبنوا الاقتصاد، وبنوا المؤسسات، وبنوا المؤسسات الاقتصادية والاجتماعية، والذين ناضلوا من أجل